السلام عليكم في بداية فيديو جديد من قناة مملكة عصافير بادجي بردت. طبعا متنساش تدوس لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهارده يا جماعة انا جاي اقول لكم اسعار سوق الجمعة. تمام، عندنا العصافير. طبعا اسعار سوق الجمعة هنقول لكم عليها كلها من غير مقاطعة بإذن الله. هنبدأ بالبادجي. طبعا الاسترالي بيبدأ من 80 والبندل برضه ب80 والبادجي اللي هو برضه الاسترالي ب80. ندخل على الفرر بقى والحاجات التقيلة. الفلل بيبدأ من 120 لغاية 140، والريبينو الألبينو قصدي بيبدأ من 130 لغاية 150. انصاص بيتحول من 250 ل270. كوكتيل حبشي بيبدأ من 300 ل350. صغار ب150. لاتيني كبير بيبدأ ب600 جنيه، صغار ب450 أو 500 جنيه. اللي هو الفوين بيبدأ من 190 ثانية يا جماعة، آسف يا جماعة. بيبدأ من 290 صغار، كبار 350 390. إيزابيل بيبدأ من 170 لغاية 150. تمام، دي أسعار السوق بتاعتنا. ندخل على الروز. روز لاتيني بيبدأ من أول 180 لغاية 250. مستويات عالية يا جماعة دي على فكرة. وايت فيس بيبدأ من 350 لغاية 400. فيشر شكل جسم أخضر اللي هو أخضر ومنقار أحمر يا جماعة، بيبدأ من 150 لغاية 200. قفص استرالي بيبدأ 40 العادي، 60 مستورد. كوكتيل 70 مستورد، 70 غير مستورد، مستورد 120. قفص روز ب60، قفص فيشر ب70. ندخل على البيوت. زي العيون، العين اللي هي بتاعت العصافير اللي بيبقى عاملة زي القفص بس خشب. العين بتبدأ من 35 لغاية 50، حاجة نضيفة برضه. البيوت شهيرة عصافير بتبدأ من 20. شهيرة حمام بتبدأ من 30 جنيه. بادجي ونصاص. عندنا البادجي العشوش بقى اللي هي البياضات، ندخل ب15. انصاص ب25. كوكتيل ب35، آسف ب30. كوكتيل روز ب25. فيشر ب27. كناري ب10، اللي هو بيبقى الطبق وانت تجيب له قش. تمام، من عند اي حد بتاع حسنة، اللي هو بيتعمل في الكراسي بتاعة الحسنة دي، وترموله في القفص وهو هيبدأ يعمله. ندخل على مستلزمات العصافير، مستلزمات القفص يعني. مسقة ب10، أكلات ب7.5، مرجيحة ب5، عدم حبار ب5، وقفة ب2.5. تمام. الدراج بتاعت البلاستيك اللي هي بتاعت البياضة 35 سنتي، اللي هو الفتحة اللي جوه يعني، بتبدأ من 20 جنيه. ارتفاع 15، اللي هو في بتاع 35 سنتي، الدخلة بتاعته تبدأ من 35 جنيه. شيلت البياضة بتاعت الكوكتيل، الدرج بتاعها بيبدأ من 35 لو ارتفاعها مثلا 20. تمام. وعندنا الأكل، كيلو الفلارس ب16، كيلو البلكم ب8، كيلو النيبة ب8، الدخن ب5، الفجل ب5 برضو، الكتان ب10 جنيه. الشوفان بيبدأ الكيلو من 65 جنيه. تمام، ده كله الحاجات بتاعت العصافير. البرسيم الكيلو بيتباع برضو ب20 جنيه. والجرجير يعني لو تجيب ب5 جنيه قد عصافيرك. تمام. السوست كبيرة ب5 جنيه، صغيرة ب2.5. تمام. المراجيح أشكال اللي هي بتبقى الخيط دي تبدأ من 7.5 لغاية 9 جنيه. تمام. عندك برضو تاني العصافير اللي احنا نسينا نقولها لكم يا جماعة، معلش. الكناريا تبدأ من 750 ل800. دي حلقتنا النهاردة.
متنساش تدوس لايك سبسكرايب لو الفيديو عجبك عشان يوصلك كل جديد. كان معكم اياد رضا من قناة محب عصافير البادجي، بادجي بيردز، مملكة عصافير البادجي، بادجي بيردز. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام مع احلى اخوات في الدنيا. وصلنا ل1000 مشترك.